هاي التدريبات اللي راح اعطيك اياها هاي تقوي aim ك 90%، ما اقول لك 100%. ليش؟ لان تدريجيا بعد التمرين مالتك راح تتدرب على فترة طويله، نفس ما انا هسه حاليا راح اتمرن. شوف، انت من تحس aim مالتك بيه رجفه، بيه سرعه، تبدي تخفف من عنده 10 10 او تزود هيك. ثاني شيء، شوف هاي ردات الفعل هنا مسافات بعيده، هنا تقيس aim ك اذا كان قوي او اذا كان يراد له بعد تعديلات. فانصح اي واحد يريد يضبط aim ه يجي هنا مثل ما انا سويت هذا التمرين. طبعا الحساسية راح اعطيكم اياها موجودة بالفيديو، هم كود وحطيتكم اياها نقل. فلا تنسون ال like والمتابعه، واذا تحبون نستمر كتبوا لنا بالتعليقات شنو مشاكلكم. طبعا ال ultimate انا مكمل حاليا، قاعد العب، هسه تصنيفي 1300، ما ظل شيء ان شاء الله ندخل. هو بعد اكو وقت، هواي قاعد يسالونه نقدر نكمل؟ اي، تقدرون تكملون، بعد وقت تقدرون تجيبون ال conquer. فتحياتي لكم حبايب.